ايوه اسال هاي البنت. موفق. واحدة من هين. هذا قسم البيع. ايوه اسال ما تخافش، ما تستحي زي داركم. Personal setup. برا. لك تعشرك يا موفق. وين راح؟ اين؟ هيا شوف وين راح موفق. وين وصل؟ موفق. شو صار؟ 375 بسيطة بسيطة، بقول بسيطة. بدك ايش؟ لا بدي اشوفه بس من وين بدي اخذه. ها؟ بدي اشوف بس من وين بدي اخذه. شو اسمه بتطلوا عن النت الليلي؟ الليلي بتطولوا عن الأم. انا موجود من امازون. من امازون. زلمة امازون ارخص من كل شيء. ما قالت لك شيء فادتك؟ بلا دلتني على الزلمة، رحت سالته. لا كلها انا بدي انت تورجيني شو بدي فيها. خلص بس سالنا الزلمة اللي معنا. شو قال لك؟ قال لي 375. تكون منين بدنا ناخذه؟ هي موجود من هون 375 عندي. بعرف. اتصل في فتحي اقول له يفتح لي على النت ويشوف لي اياه.